السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامج في ظلال الإسلام. قال الله تعالى على لسان سيدنا شعيب عليه السلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. إن الناظر في كتاب الله تعالى يجد أنه مشتمل على آيات كثيرة تتحدث عن موضوع الإصلاح في مجالات مختلفة ومتعددة، منها ما يتعلق بعلاج أحوال الناس وأوضاعهم بما يحقق الصلاح في حياتهم الدنيوية والأخروية. فقد جاءت رسالة الإسلام في جملتها رسالة إصلاحية لأحوال الناس إلى يوم القيامة. فدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم التي انطلقت من مكة المكرمة وتنامت في المدينة المنورة خرجت جيلا من الصحابة رضي الله عنهم صالحا مصلحا، وانطلق لنشر الإصلاح في ربوع المعمورة كلها. كيف دعا القرآن الكريم إلى الإصلاح؟ وما هو موقف الناس من قضية الإصلاح؟ وما دور العلماء والدعاء في إصلاح المجتمعات وتحسين واقعها؟ الإصلاح وأثره في حياة الناس هو عنوان حلقتنا لهذا اليوم، نناقشه مع ضيفي هنا في الاستوديو فضيلة الدكتور عماد حمدتو، عميد المعاهد الأزهرية في فلسطين. أهلا ومرحبا بكم فضيلة الدكتور، وحمدا لله على سلامتكم. حياكم الله وأهلا بكم. دكتور، بداية نريد أن نتعرف على المقصود بالإصلاح في لغة العرب وفي الاصطلاح الشرعي والقرآني. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. تحية طيبة أخي لك دكتور صالح، وتحية لإخواننا المشاهدين عبر هذا الأثير الطيب. رسالة الإصلاح هي رسالة الإيمان، رسالة القرآن. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. ومن صلح أي ومن آمن. عدت رسالة الإصلاح رسالة الإيمان والصالحين من عبادكم وإمائكم. ولذلك لاحظنا في الأسلوب القرآني أن نوح عليه السلام لما سأل ربه قال: رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أرحم الراحمين. قال: إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح. فجاء الصلاح بمعنى هنا الإيمان، وكما يعرفه بعض العلماء أن الصلاح هو سبيل الهداية وعنوان الاستقامة. أنت في خير ما دمت في هذه الرسالة، رسالة الإصلاح، وهي رسالة الأنبياء كما ذكرت قول نبي الله شعيب: إن أريد إلا الإصلاح أي الإحسان ما استطعت. والإصلاح هو الطاعة، إنما نحن وكان أبوهما صالحا، يعني كان على أثر من الطاعة. والإصلاح منزلة وطلبها إخوة يوسف: وتكونوا من بعده قوما صالحين. ولذلك هنلاحظ من هذه التعريفات من مجموعها مسألتين: أن رسالة الإصلاح رسالة إيمان بالله وسلوك مع خلق الله. جميل. وبالتالي نظرة الفقهاء كانت نظرة عميقة لقضية الإصلاح في الأحكام الشرعية، فقالوا: إنما جعل الفقه لصلاح العباد. حتى تصور أن بعض الفقهاء قال: شرع الله الزواج للمصلحة، وشرع الطلاق استكمالا لهذه المصلحة، فكأن أحكام الشريعة جاءت كلها متوافقة لقضية الإصلاح. وبالتالي هذه الرسالة الكبيرة، رسالة القرآن الكريم، علينا أن ندرك كيف تكون خطوة في اتجاه معرفة الله وخطوة في معاملة خلق الله. جميل. ونحن نتفحص آيات القرآن الكريم في أكثر من 170 موضعا تتكلم عن علاقة الرجل بالمرأة، علاقة الزوج بزوجته، علاقته بتربية أولاده، علاقته بالمجتمع، علاقته بجيرانه، حتى أن القرآن الكريم رسخ مفهوم الإصلاح في معاملتنا لأعدائنا أن تكون مبنية على قضية الإصلاح. لاحظ القرآن: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها.
السلم يعني الإصلاح، وتوكل على الله. لاحظ الآية اللي بعديها إيش قالت؟ وإن يريدوا أن يخدعوك. رغب القرآن قبول أن ننخدع بالإصلاح والسلم على أن ننخدع بالحرب. يا سلام. وهذا مفهوم خطير جدا، إنه حتى كمان نفسيا، إنه إحنا معلش ممكن يكون عندنا بعض المواقف التي قد تظهر لبعض عوام المسلمين أنها نوع من السلم والمسالمة والمهادنة، من أجل أن نجمع الناس على قضية. وهذه قضية يغيب أخي صالح عن كثير من القراء والمفسرين والفقهاء في اليوم. يعني نشوف في خطاب سيدنا هارون وخطاب سيدنا موسى في سورة طه، لاحظ المفهوم القرآني أن النبي الله موسى استخلف هارون على بني إسرائيل، وحطه في مفهوم مهم جدا. ايش قال له؟ وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. جميل. فقال له أنت تحرك في هذه الدائرة. نشوف اجتهاد هارون عليه السلام وهو نبي مع بني إسرائيل لما اتخذوا عبادة العجل. جميل دكتور، احنا سنقف مع الدعوة. لاحظ معي بس في النقطة هذه الخطيرة. نعم. التي أريد أن أصل بها. لما عاد سيدنا موسى عليه السلام ووجد أن بني إسرائيل عبدوا، أخذ بلحية هارون، قال يا ابن أم ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قالوا لا، أنا اتحركت في ضمن الوصية تبعتك وأصلح. مسموح فيه. تمام. إصلاح. وهنا قال الإمام الطاهر بن عاشور كلمة خطيرة ومرعبة. عندما أخذ بلحية أخيه قال وجذبه إليه، أفعصيت؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. لاحظ الإمام الطاهر بن عاشور ماذا يقول هنا، وهو يقول نفسه، وهذا كلام مرجوح وليس راجح. قال لأن كان اجتهاد هارون لأن تجتمع الأمة على الكفر خير من أن تتفرق على التوحيد. وهذا كلام مرعب. إنه طب ليش قال لك؟ قال لك لأنه إمكانية إعادتهم من الكفر إلى الإسلام إمكانية موجودة. ليش؟ لأنه ما زالوا أحياء. لكن لو هارون بادر إلى قتلهم كيف سنعيد إصلاحهم إلى الحياة؟ يبقى ممكن الداعية والمؤمن يصبر على أذى المجتمع وخروج المجتمع على نطاق الشريعة وتحكيم كتاب الله واستبقاء مفهوم الدعوة والإصلاح لإعادتهم إليها، خير من أن يبادر إلى تكفيرهم وتفجيرهم والقضاء عليهم، لأنه لا يمكن إعادتهم. جميل دكتور، أنا فهمت من كلامك أن الإصلاح في القرآن يسير باتجاهين، اتجاه الإيمان واتجاه السلوك. هناك علاقة وطيدة بين الإصلاح والصلاح. ما هي هذه العلاقة وكيف عبر عنها القرآن الكريم؟ شوف، رب سبحانه وتعالى اختار نخبة من عباده فضلهم على بعضهم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، وجعل من هؤلاء المفضلين ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. حتى أن كان دعوة الأنبياء على رأسهم أبو الأنبياء وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. فهذه مرتبة لا يرقى إليها أي أحد. نعم. عادلت مدارج الأنبياء والشهداء والصالحين والرسل والصديقين عند الله سبحانه وتعالى. وبالتالي جعل الله سبحانه وتعالى الطريق إلى هذه المرتبة بصلاح الخلق. لاحظ أخي صالح، لما نقرأ في الأحكام الشرعية في شيء عجيب وغريب، وإنت بتقرأ في حكم كفارة اليمين. واحد حلف على يمين فرأى غيره، هو أخطأ في حق الله أول شيء. نعم. عندما حلف اليمين، تمام. لكن رب سبحانه وتعالى بيقول له عشان أغفر لك مطلوب منك كفارة أن تطعم 10 مساكين. طب أنا أخطأت في حقك يا رب. قال لك أفضل الطرق أن تأتي إلي عبر خلق الله، اللي هي الخلق عياذ الله. فتصور أنت رغم أنني أخطأت، ولذلك حتى شرعت العبادات من أجل أن نرقى في مدارج هذا الصالحين. رب سبحانه وتعالى بعد ما يقولنا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم ما فيه إن تكونوا صالحين. إيش يعني صالحين هنا؟ بارين بوالديكم. يا سلام.
تصور معاني التفسير عجيبة وغريبة. إن تكونوا ضارين بوالديكم، حتى تشتبك هذه المعاني من معاني الصلاح في معاني العبادات. يا ربنا سبحانه وتعالى قال عن لحظات سكرات الموت، وقال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. قد تستغرب وأنت تقرأ لعلماء التفسير لعلي أعمل صالحا لعلي أحج إلى بيت الله الحرام. يا سلام. فيأتي معنى الصلاح هنا مشتبك ما بين عبادات مع الله وعبادات مع الخلق. حتى شوف سيدنا موسى عليه السلام لما رأى الرجل الصالح وأراد أن يزوجه، كان الاتفاق على أن يأجره 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك. قال ستجدني إن شاء الله من الصالحين. إيش يعني من الصالحين؟ قال من المترفقين بك. فأنت لما بتقرأ، عجيب هذا القرآن أخي صالح، عجيب. وأنت بتقرأ ما ينبغي أن نسقط معنى الصلاح والإصلاح على معنى المتبادر إلى الذهن مباشرة، بمعنى أنه له وجوه مختلفة ويجب أن نغوص في الأعماق من خلال سياق الآيات. نعم. وهذا السياق الرائع اللي بيدعونا إلى أنه مرادفات القرآن الكريم وألفاظها ومفاهيمها لها دلالات رائعة جدا. وبالتالي لما يكون تفسيرنا للقرآن الكريم من خلال اللفظة القرآنية، من خلال الآية، من خلال السياق، من خلال المعنى العام، سيأتي إلينا درر وجواهر القرآن الكريم بما يحقق المصلحة التي نرجوها. أنت ذكرت فضيلة الدكتور أن القرآن الكريم ذكر مصطلح الصلاح والإصلاح ومشتقاته نعم. فيما يزيد عن 170 مرة. نعم. ما دلالة هذه الكثرة حقيقة وهذا الاختلاف والتنوع في سياق القرآن؟ ماذا يريد أن يصل إليه الله سبحانه وتعالى من خلال هذا الذكر، يعني في أكثر من موضع وفي أكثر من مكان؟ يعني هذه رسالة عظيمة، رسالة الإسلام، عندما يحمل فيها هذا الشعار الكبير ويكون على لسان خطيب الأنبياء شعيب: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. وبالتالي لاحظنا على الجانب المقابل إنه هذا الإصلاح يأتي في القرآن بمعنى عدم الفساد. جميل. حتى الناس المنافقة والناس الطواغيت رفعت شعار الإصلاح لأنه هذا الشعار المحبب إلى النفس. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. هذا يجذب الناس. أيوة. ولذلك الإسلام حكم على قضية الإصلاح من خلال منهج. نعم. من خلال تكاليف، من خلال واجبات، من خلال القيام فيها. الإسلام مش قضية شعارات، الإسلام ابتلاءات. الإسلام أن تمشي بين الناس. ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. وبالتالي هذا المفهوم على المحك. كثير من الناس، حتى أن فرعون قال ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. يا سلام. سبيل الرشاد. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فرمى سيدنا موسى عليه السلام ورمى حتى الأتباع ورمى السحر الذين أسلموا في لحظة الإيمان، رماهم كلهم بالفساد. حتى أنه قال وهو ينظر إلى موسى محذر منه يريد أن ينشر في الأرض الفساد. تصور لوين. وبالتالي الإسلام إجا يحطنا أمام الجادة في مسألة الإصلاح. ليست قضية، وهذه مشكلة العالم الإسلامي اليوم، إنه إحنا نتغنى كثيرا بقضية الشعارات ونرسب كثيرا أمام رحلة الامتحانات والابتلاءات والتطبيق العملي. أيوة. علينا أن ندرك هذه الخطورة الكبيرة التي يريدها القرآن الكريم منا. وبالتالي لما نقول إحنا في 170 موضع من كتاب الله، معنى ذلك أن معظم الصور لم تخلو. حتى أن القرآن، يعني السادة الأشعريين ربطوا بين قضيتين. أبو الحسن الأشعري رحمة الله عليه قال لك الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فالإيمان شيء مبني على التصديق، أما العمل الصالح هذا الذي يبرهن على هذا الإيمان ويزيد به، وينقص هذا الإيمان بنقصان هذا العمل. يبقى
برهان إيمانك عند الله بمقدار عملك الصالح. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الإيمان قول واعتقاد وعمل. بالضبط. تمام. لابد قضية العمل هذه التي تبرهن بها إيمانك. يعني كثير من الناس بيعمل أعمال ويقول لك أنا مؤمن. طيب ما صدقت بإيمانك عملك. خلي بالك من هذا الكلام. بعض الناس عندما يأكل الربا أضعافا مضاعفة وتقول له إيش بتسوي؟ يقول لك إنما نحن مصلحون، هذا شيء وهذا شيء. نعم. يشرب الخمر، يعق الوالدين، يعمل أعمال المفسدين، ثم يدعي في آخر النهار أنه من المؤمنين. لا يلتقي هذا الادعاء مع هذا العمل، وبالتالي لابد انه دائما نبرهن. شوف يمكن في اكثر من 60-70 موضع من كتاب الله يقرن الله بين الايمان والعمل الصالح. نعم. في اواخر سورة آل عمران هذه الادعية العشر الايات الاخيرة التي كان يقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم عند استيقاظه كل ليلة لصلاة التهجد. ان في خلق السماوات والارض واختلاف لاحظ معي اخي صالح ربنا. ما اجمل هذه الدعوات. الآيات الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع دعاءكم لا عمل عامل منكم. يبقى هذه الدعاء القول شوف القول في فاطر ربنا سبحانه وتعالى القول الصالح يحبه. ايش قال لك؟ لكن والعمل الصالح يرفعه. العمل لابد انه انت بتقول تبرهن. ايوه يبقى هذا القول بيرفع الى الله سبحانه. لكن ما الذي يرفع هذا القول لملاقاة وجه الله؟ العمل الصالح والسلوك والتطبيق. بالضبط. المسلمون اليوم يعيشون من حالة عزلة وانفصام في الشخصية ما بين الشعارات الجميلة التي يطرحها القرآن وما بين السلوك القذر الذي يمارسونه للأسف. ولذلك سقطوا من عين الله. لا يكفي أنه إحنا ونحن نقرأ آيات الإصلاح والصلاح في القرآن الكريم. يعني نحن نريد من هنا ننطلق أن هذا الحديث عن الإصلاح والصلاح للعمل وللتطبيق، ليس لنمدح القرآن ولننبهر بالقرآن، لا، كما ذكرت في المقدمة النبي خرج جيلا. نعم. نشر هذا المنهج في الأرض. هذا الكلام الجميل موقوف، إما أن تبرهنه بعملك وإما أن يكون شعار المنافقين كما ذكره القرآن. والعياذ بالله. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. دكتور، أنت ذكرت أن لا تخلو آية أو صورة من الحديث عن الإصلاح، وهذا ربما يدفعنا مستقبلا إلى أن نقف مع منهج الإصلاح في كل صورة من صور القرآن في هذا البرنامج بعون الله سبحانه وتعالى. لكن أنا أريد أن أنتقل إلى نقطة في غاية الأهمية، أن كما أن الله سبحانه وتعالى ذكر الإصلاح في كل صورة، كذلك ذكر أن الإصلاح منهج كل نبي. كل نبي من الأنبياء جاء لينشر الإصلاح وليس سيدنا شعيب فقط. ما هو منهج الأنبياء في الإصلاح وكيف ذكر لنا القرآن الكريم ذلك على في مواضع المختلفة التي تحدثنا عنها؟ ممكن احنا دائما نشوف نظرة القرآن الكريم في القصص القرآني عبارة عن 70% من القرآن الكريم عبارة عن قصص قرآني. نعم. ليش طيب يعني 70%؟ كم هائل. لأننا أمة وارثة. سنقابل من العقابيل والمشاكل ما قابلته الأمم السابقة، وبالتالي تزداد خبراتنا مع قصص الأنبياء. كما يقولون والذكر للإنسان عمر ثاني. الإنسان أخي صالح يعيش عمرين، عمر زماني وعمر عبادي. عمر زماني 60-70 سنة تنتهي، لكن عمر عبادي عندما أنا أستمع لأحد العلماء عاش 70 سنة وهو يقدم خبرته للحياة وتجربته، وأنا أستمع إلى هذه الخبرة 70 سنة تبعونه تضاف إلى عمري.
تختزل تمام. في تجربتنا. يبقى أنا أستمع إلى هذه التجربة وهذه التجربة وتجربة شعيب، تجربة نوح، تجربة موسى عليه السلام. أنا ممكن أعيش 10,000 سنة عبادية ما شاء الله، بمقدار ما أحصل من تجارب الآخرين. ولذلك قال لك: تالله ما الرزية فقد مال ولا فرس ولا بعير، ولكن الرزية فقد حر يموت بموته خلق كثير. يا سلام. يبقى في هذه الأمم اللي ربنا سبحانه وتعالى ما كان حديثا يفترى، هذا القرآن ذلك من أنباء الغيب نوحي ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين، لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى. وبالتالي لما بتقف عند سورة يوسف وتشوف كيف ادعاء الصالحين من إخوة يوسف: وتكونوا من بعده قوما اقتلوا يوسف أو طرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين، أي تدركوا المنزل العظيم لكم عند والدكم. لكن هذا ادعاء. لكن لاحظ الذي أراد الله سبحانه وتعالى أن يشرف مقامه، رباه سبحانه وتعالى في البئر ورباه في السجن، وقد اتهم بالفرية سيدنا يوسف عليه السلام. بعدين لما جلس على حكم مصر وكان عزيزها أدرك أن رفعة الإصلاح التي أرادها الله له سبحانه وتعالى، قال: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. ربنا بيقول. لكن أدرك سيدنا يوسف أن كل هذه المقامات التي تهيأ لها، هذه المقامات العلية التي تهيأ لها، إنما هي الطريق إلى المنزل التي يطمح إليها، وهي: ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. هذه المنزلة الحقيقية التي يراها المؤمن دون كل منزلة. وبالتالي حنشوف الكلام هذا يتكرر مع نوح ويتكرر مع شعيب ويتكرر مع سيدنا لوط ويتكرر مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن هذه هي رسالة الإسلام الكبيرة. الإسلام دائما يريد أن ينعم الناس بهذا الإصلاح، إصلاح الباطن وإصلاح الظاهر. وبنشوف كيف حتى صراع الأمة اليوم مرتبط بهذه الرسالة الكبيرة، لأنه زي ما ربنا سبحانه وتعالى جعل هذه الأمة أمة مصلحة، جعل في مقابلها أمة فساد. هذه الأمة اللي ربنا قال عنهم اليهود: ويسعون في الأرض فسادا، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. هؤلاء الناس اللي ربنا سبحانه وتعالى قال عنهم: يهلكون الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. يبقى الآن في صراع هذه المناهج، صراع هذه الأمم، صراع هذه الرؤى، صراع هذه الأحلام. ما بنقولش الكلام هذا إنه فقط قراءة قرآنية ثم نغمض عيوننا، لا، إحنا بدنا نتسلح بهذا المنهج القرآني عشان نشوف أين نحن من منهج الإصلاح الذي يقابله منهج الفساد الآن في الأرض. إلنا 100 سنة يا أخي صالح وإحنا بنعاني من مناهج الإفساد. لاحظ القرآن الكريم بده يخرج لنا بخلاصة في سورة الحجرات بعد ما يقص علينا قصص الأنبياء في الإصلاح. إيش يقولنا؟ يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبين أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما. بعدين شو قلنا؟ وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. لا إيمان بلا أخوة ولا أخوة بلا إيمان. دكتور، هذا الحديث الجميل نريد أن نستفيد منه كيف نطبق دعوة الأنبياء ومنهجهم في الصلاح في واقعنا، حتى في الجوانب المختلفة الاقتصادية والسياسية والدينية والإيمانية التي تحدثنا عنها. لكن نريد أن نقف مع هذه الجزئية لكن بعد فاصل قصير. مشاهدينا الكرام، ومن ثم نتابع هذا البرنامج
في ظلال الإسلام. تفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة من برنامج في ظلال الإسلام. دكتور، كنا تحدثنا قبل فصل عن توظيف هذا المنهج القرآني النبوي الذي يعني استخدمه جميع الأنبياء من قبلنا في إصلاح الواقع والحياة والمعاش، وليس فقط الإصلاح الأخروي. كيف نفهم هذا الأمر من خلال توجيه القرآن وقصص الأنبياء السابقين؟ يعني لما بنشوف في قصص الأنبياء سيدنا شعيب يأمر قومه أن يتقوا الله في المكيال والميزان، كان رد قومه رد عجيب وغريب. إيش دخل الإيمان هذا والإسلام في قضية عملنا واقتصادنا هذا؟ وهذا السؤال اللي بيطرحه كثير اليوم من المستبدين. ما دخل الإسلام في امرأة تمشي عارية على شواطئ البحر؟ ما دخل الإسلام في رجل يشرب كأسا من الخمر يعني يروض به عقله؟ ما دخل الإسلام في موضوع البنوك الربوية؟ ما دخل الإسلام في أن ننبطح أمام العلمانية المجرمة؟ ما دخل الإسلام؟ كل هذا الإسلام مرتبط في رغيف العيش ومرتبط في سلوكك القويم. وهذا النداء ليس بعيدا. ما نفقه كثيرا مما تقول. قوم شعيب قال النبي مش مستوعب بالنسبة ما لاش دخل. وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. وهو كان رسالته إن أريد إلا الإصلاح أوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم. ولما ربنا سبحانه وتعالى قالنا ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. ممكن التطفيف يكون في الميزان، وممكن يكون التطفيف في العمل، في الكلمة، في النظرة. الإسلام بيرفض من هذه السلوكيات المشينة. ولذلك لما قوم لوط أرادوا أن يعيشوا في الإباحية المفرطة، بل تعدوا على سنن الله وفطرة الله التي فطر الناس عليها، لدرجة أنه هذا الفساد غلب حتى قالوا عن قوم عن لوط ومن آمنوا إنهم أناس يتطهرون. انقلبت هذه الموازين. ولاحظ أخي صالح، النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن قيام الساعة وسأله جبريل في الحديث المشهور قال ما المسؤول عنها بأعلم من الساعة، قال له أمارات أخبرنا عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان. إيش أن تلد الأمة ربتها؟ يعني الأمة تصبح سيدة. طيب الآن ما فيش إماء. قال لك يعني إشارة إلى انقلاب المفاهيم الاجتماعية بحيث تكون البنت عاقة وسيدة على أمها، كانقلاب المعايير الاقتصادية أن يصبح الرعاء العالة رعاة الشاة يتطاولون في البنيان. كل شيء حينقلب. انقلاب الموازين والمعايير انقلاب هذه المعايير الاجتماعية والاقتصادية. وبالتالي الأنبياء جاءوا بهذه السنن التي توافق فطرة الله سبحانه وتعالى. لا تطففوا في المكيال ولا في الميزان. هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. يبقى جاءت رسالة الإصلاح متناسقة مع ذلك كله. وبالتالي اجت اليهود تخرج الناس عن هذه السنن، تنشر هذه الإباحيات، تفرق بين الناس. لاحظوا القرآن الكريم وهو يقول لنا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يرجعنا إلى الأساس، إلى الفطرة، إلى الذي يجب أن نكون عليه. القرآن الكريم لما شخص سبب هزيمتنا في أحد ذكر 7 آيات ونداءات ذكرت في سورة آل عمران، وهي نزلت بعد مصيبة، بعد هزيمة. إيش قلنا؟ يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. قال ابن عباس كافرين أي منقسمين. يا سلام. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. لاحظ بيقولهم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء
فألف بين قلوبكم. لا يا سلام، قال لك التذكير بنعمة الأخوة هو تذكير بنعم الله. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ولاحظنا ابن كثير في التفسير المسألة يقول لك إنه كان أكثر ما يغضب اليهود وعلى رأسهم رجل اسمه قيس بن شاس إنه شاف المهاجرين مع الأنصار جالسين مع بعض، فراح بعت غلامه إنه يذكرهم بمعارك الجاهلية وينشد لهم حتى قام الأنصار الأوس والخزرج سيوفهم بعضها على بعض. فالنبي صلى الله عليه وسلم خرج إليهم وقال: أبي دعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم، دعوها فإنها منتنة. وعادوا يتصافون ويقبل ويحضن بعضهم بعضا. والقرآن يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. لاحظ القرآن الكريم. من هنا نبدأ أخي صالح ونركز على هذه المسألة. من 100 سنة نظر أعداؤنا إلينا، قال لك إحنا كيف بدنا ندخل العالم الإسلامي؟ علينا أن نستفيد من هذه التجارب القاتلة والقاهرة. كيف؟ كان الأعداء فيما سبق يدخلون إلى الأمة الإسلامية بالسيف بالدبابة، مما يثير علماء الأمة ومثقفيها إلى أن يجتمعوا ليصدوا هذا الغاز المحتل. قال لك هذه تجربة مريرة، حملة نابليون والحملة الفرنسية والحملة البريطانية وكذا، هذه أصبحت مملة وبتكلفنا كتير. طب إيش نسوي؟ قال لك يجب أن يدخل بالثقافة وبالسيف، بالمسرحية وبالدبابة، أن ندخل بالراقصة وندخل بالمبشرين بالمنصرين، نسقط هذا المجتمع من داخله. ومش هيك بس، قوة هذا الدين من داخله. علينا أن نخرج من هذه الأمة من يلعن هذه الأمة، علينا أن نخرج من أبنائها من يكفر هذه الأمة، علينا أن نقضي على الشجرة بأحد أغصانها. ومن هنا بدأت الهزيمة. لاحظ أنت من مؤامرات سايكس بيكو لما قال لك إحنا يجب تقسيم العالم الإسلامي تقسيما جغرافيا. كويس؟ 55 دولة 22 دولة. اليوم في 1955 الإدارة الأمريكية اختارت رجل في الدراسات الاستشراقية اسمه مخططات لتسو، هذا برناردو تسو. قالت له: بدك تجاوبنا جواب كيف نحول بين المسلمين واجتماع كلمتهم. يا سلام. فقال لهم: أعطوني 5 سنوات حتى أجاوب. 5 سنوات. برناردو لحتى الآن هذا عايش، عمره حوالي 95 سنة. الإشكالية اللي عملها المخططات من 1955 مكث 5 سنوات وهو بيكتب فيها. بعد 5 سنوات خرج لهم بالجواب: إعادة تقسيم المنطقة العربية تقسيما طائفيا. بدنا دولة للسلفية ودولة للدروز ودولة للصوفية ودولة للعنتر، بحيث تصبح 55 دولة صغيرة بينهم دولة كبيرة اسمها إسرائيل. وهذا اللي بيصير اليوم. مخططات برناردو. جيمي كارتر رئيس الديمقراطية في 85 أقر من خلال الكونغرس الأمريكي اعتماد خطة برناردو تسو لتكون خطة العمل لأي زعيم أمريكي يأتي على المنطقة. هذا كله من الفساد من منهج الفساد الذي يخطط ويسعون في الأرض فسادا. نعم. ونحن نحتاج أن نقف في المقابل في منهج الإصلاح. الخطورة الآن، الخطورة إنه إحنا لا نقرأ مثل هذه البلاوي الكبيرة. علينا كما نقرأ في كتاب الله لهذا العظمة، والله سبحانه وتعالى يقول: خذوا حذركم، أن نقرأ لكيسنجر، نقرأ لهيلاري كلينتون، أن نقرأ لهؤلاء وهم يقسمون. هناك وثيقة أخي صالح أنا أحب لكل المشاهدين أن نعيد القراءة فيها، وهي وثيقة اسمها إسرائيل 1980. هذه الوثيقة الخطيرة قال فيها جندي أمريكي: لقد استطعنا أن نسير على وثيقة إسرائيل 1980 لتقسيم المنطقة، وكان أساس العمل في هذه الوثيقة لتقسيم المنطقة ولتقسيم البلدان الكبيرة، العراق، سوريا، اليمن، مصر بالذات،
أن يكون كل ذلك على نشر الحقد والبغضاء والفرقة الطائفية والمذهبية. هذا دكتور يدفعني إلى أن نتحدث عن كيف واجه غير المسلمين منهج الإصلاح. ما موقفهم من هذا المنهج؟ هذا الذي ذكرته جزء من المواجهة، لكن نريد أن نقف شيئا قليلا عند هذه الأمر لأهميته. ما موقف غير المسلمين من منهج الإصلاح كاليهود وغير اليهود؟ القرآن الكريم لما ذكر اليهود في مناهجهم القائمة على الإفساد، يقول لك إنه أخطر ما يظهر في سلوك اليهود هو الفساد العقائدي في نظرتهم إلى الله، في نظرتهم إلى الأنبياء. وقالت اليهود يد الله مغلولة، لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. يبقى الهجوم مش على عباد، الهجوم في العقيدة. حتى لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد. يبقى الفساد دخل حتى في المعتقدات. ونأل بعد ذلك من الأنبياء أن يوصف الأنبياء بما لا يليق بهم، كما وصف نوح بأنه شرب الخمر، وكما وصف لوط في التوراة بأنه جامع بناته، وهكذا. يبقى أول ما يسقط من قلبك عقيدتك بالله، احترامك، إجلالك لله، إجلالك لأنبياء الله. لا يبقى في قلبك شيء مقدس. إيش ضل لك في الحياة إذا أنت وصلت لهذا الانحلال العقدي، أن تستهين بعظمة الله سبحانه وتعالى. وقال لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. يبقى لتجدن أشد الناس عداوة الذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. ناخد بالنا من هذا الكلام الخطير. وبعد ما يقتلون الروح العقيدة ثم بعد ذلك يفسدون ما دونه. إذا كان يعني رب سبحانه وتعالى لاحظ على هذه القلوب الغليظة، حرم عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله. الجيوش لما تلتقي أخي صالح بيكون كل فريق من الجيشين يرغب أن يقطع الصلة بين الجيش وبين قيادته. فإذا قطعت الصلة والاتصالات انتهت المعركة. الجيش بيسيح في الأرض، بيعرفش وين يروح وين يجي. تمام. ولذلك رب سبحانه وتعالى بحذرنا في سورة المائدة إنه الشيطان إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. قطع هذه العلاقات. علينا أن نقرأ جيدا، كما أريد أن أحذر دائما إنه قراءتنا نحن كمسلمين قراءة للأسف الشديد ضعيفة وبطيئة في قراءة هذه المناهج التي تفسد علينا حياتنا. لابد أن ندرك من أين يأتينا الخطر. وعشان هيك وإحنا كفلسطينيين بنحتفل بالمصالحة الفلسطينية، أن نعض عليها بنواجذنا. قد إحنا نختلف في بعض الوسائل والرؤى الوطنية في هذه المرحلة العصيبة التي تعصف بأمتنا، لكن ليس هذا مدعاة إلى أن نجهز على بعضنا البعض تلبية واستجابة لرغبة عدونا فينا. احنا النبي صلى الله عليه وسلم كون في المدينة دولة فيها 33 عنصر كتبهم في الوثيقة مع اليهود. حاور النبي صلى الله عليه وسلم اليهود والنصارى والمشركين في المدينة والمنافقين. تمام. حاورهم على حدة 17 شهر، وبعدين خرج بوثيقة المدينة. يبقى احنا ممكن ان نعيش في مجتمع متعدد الأديان متعدد الوجهات والطرق ونعيش في أمان. يعني عشنا مع يهود ومع نصارى في المدينة، مش كمسلمين مع بعض. احنا مختلفين في بعض الرايات، في بعض الأهداف الصغيرة والوسائل. وبالتالي هذه البضاعة التي تنشر أحيانا من بعض فقهاء الجريمة إنه إحنا ننشئ أولادنا على قضية التكفير والغلظة على بعضنا البعض، ليست هذه مناهج محمدية، وليست هذه مناهج قرآنية، وليست مناهج إصلاح. لا يمكن أن تلتقي. يجب أن يصبر بعضنا على بعض، وندرك أن هذا العدو الذي يلتف من حولنا
يريد أن يلتهمنا جميعا، وأخوتنا دائما أن نكون وحدة واحدة. قد تتعدد طرقنا ومواصفاتنا وأشكالنا، لكن أنا أريد دائما أنه إحنا نعيد القراءة، لأنه نبت من تحت جلدنا اليوم صور وأشكال مختلفة تريد أن تمزق هذا الجسد الإسلامي، وقد جاءتنا بشعارات براقة، إما بعودة الخلافة أو باجتماع كلمة المسلمين أو بالجهاد في سبيل الله أو تحكيم الشريعة أو ما شابه ذلك. وبدلا من أن نقيم في أنفسنا هذه الشريعة وتمتد أيدينا بعضنا لبعض لنكون شيئا من يعني أبسط قواعد الشريعة حتى تقوم هذه الشريعة، رحنا دمرنا هذه الشريعة. عندما ننادي ونقول لا حكم إلا لله، علينا أن ندرك أول من رفع هذا الشعار هم الخوارج اللي بيطالبوا اليوم بتحكيم الشريعة. عليهم أن يدركوا أنه أول من رفع هذا الشعار هم الخوارج. عندما نريد تحكيم الشريعة، الشريعة تحتاج إلى محامي بيعرف الشريعة، وإلى قاضي بيفهم الشريعة، وإلى مدرس يدرس الشريعة. هذا المجتمع في طبيعته هو مجتمع مسلم موحد، ترفع فيه الصلوات الخمس، يرفع فيه الأذان، يقام فيه صلاة التوحيد، يصوم رمضان، يحج بيت الله، كل مظاهر الإسلام. اختارت بعض الجماعات الإسلامية فقها خاطئا، تصورت إنه لما بتجيب تنظيم أنت وبيعمل تنظيم وبجيب له 20 نفر بقول لهم أنتوا جماعة المسلمين. طب واللي خارج الدائرة يا مولانا، اللي بيحكم عليه بالفسق، اللي بالبدعة، اللي بالكفر، اللي كذا. مزقت هذه الأمة لأن فرع الشجرة اعتدى على الشجرة. دكتور، ما دور العلماء والدعاء في إصلاح المجتمعات وفي نشر هذا المنهج، منهج الصلاح الذي ذكره القرآن في أكثر من 170 موضع؟ لاحظ أخي صالح، القرآن بيقول ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. يبقى وراث الأنبياء على درجات، هناك الوارث الكامل وهناك الوارث الناقص، ونخلي بالنا من الوارث الناقص. هل يمكن أن يكون بعض العلماء سببا في فرقة الأمة؟ نعم، وممكن يكون يسمموا أفكار أولاد الناس ويخربوا بيوت الناس، وبدلا من أن يجمعوا وحدة المسلمين. واليوم ساعدت للأسف وسائل. النبي عليه الصلاة والسلام قال اتخذ الناس رؤوسا جهالا. نعم، وهذا بغير علم فضلوا وأضلوا. هذه من علامات الهلاك لهذه الأمة وانطواء صفحتها، تحفر قبرها بيدها للأسف الشديد. طيب، لابد احنا نبحث عن الوارث الكامل الذي يجمع ولا يفرق. الأمة اليوم محتاجة إلى علماء يعرفون كتاب الله ويعرفون خطط أعدائهم. جميل. أهل التصوف الدرويش كانوا يقولوا أحرز رغيفيك ثم صف قدميك. يعني أنت أول ما تفكر، فكر إنك توفر لأولادك رغيف خبز تؤمنهم اقتصاديا، ثم تتفرغ لهذه العبادة، لأن هذه رغيف الخبز الذي توفره لأولادك هو جزء من العبادة. نعم. لاحظ القرآن الكريم وهو يقول علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل فاقرأوا ما تيسر منه، ولو صفحة من القرآن. ليش؟ قال لك المجاهد في سبيل الله هذا مش لحاله بدافع عن الإسلام، الذي يضرب الأرض ويستخرج كنوزها هو على نفس الدرجة من الثواب والأجر مع هذا المجاهد. ليش؟ لأن هذا الذي يريد أن يؤمن لقمتنا، وعندما تكون اللقمة من الفأس تكون الكلمة من الرأس. علينا أن ندرك أن الإسلام في مناهج الإصلاح اليوم. كثير من الشباب اليوم بفكروا لك أنه قضية الجهاد في سبيل الله مستقلة عن رحلة الدنيا. أنت بتعرف أنه المجاهد في سبيل الله بده 8 أشخاص وراه عشان يأملوا له الجهاد في سبيل الله. أنت بتعرف مفهوم الجهاد في سبيل الله الذي ظلم هذا المفهوم حاليا، أنه الجهاد 13 نوع في سبيل الله، واحد منها القتال. نسينا جهاد القرآن، ونسينا جهاد النفس، ونسينا جهاد التصنيع، ونسينا جهاد المقاومة، ونسينا جهاد لقمة العيش، ونسينا جهاد الثبات على المبدأ. كل هذا جهاد في سبيل الله. وبالتالي لما النبي عليه الصلاة والسلام 13 سنة بيبني في مكة عقيدة، متى فرض الجهاد في سبيل الله؟ في السنة الثانية للهجرة، يعني مر 15 سنة على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قبل القتال. وإيش يقول لهم القرآن؟ أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. تمام؟ أذن
للذين يقاتلون، يعني جاء الأمر بقضية الإذن بالدفاع عن النفس، وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم لا تعتدوا. ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. يبقى شرع هذا القتال للدفاع عن النفس. اليوم الإسلام بعيش في امتحان ما بين جهل أبنائه وعجز علمائه ومكر أعدائه. جميل. لابد إنه إحنا نعيد موضوعنا حول منهج الإصلاح، وإنه هذه المسيرة التي ابتدأها الأنبياء وشرعها الله سبحانه وتعالى في كتابه: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. هذه أمة عظيمة، قد تمرض، قد تضعف، قد تتراجع، قد تكثر جراحها، لكن لن تموت. لن تموت. دكتور، الإصلاح الذي تحدثنا عنه، هذا المنهج العظيم والموضوع الكبير، ما هي بركاته وما هي ثمراته وما هي آثاره على الأفراد وعلى المجتمعات وبشكل عام على كل من يعيش تحت ظلال هذا المنهج؟ شوف، أول شيء لما ربنا سبحانه وتعالى يقولنا: وما كان ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. نعم. ما قالش وأهلها صالحون. هناك فرق بين أن يكون الإنسان صالحا ومصلحا. صالح هذا لنفسه، لكن أن يكون مصلحا يعني آمرا بالمعروف وناهيا عن المنكر. قالت له: أنهلك وفينا الصالحون يا رسول الله؟ قال: نعم إذا كثر الخبث. يبقى مهمة المصلحين في قضية المكاثرة أن نكثر الصلاح، لأنه إذا كثر الخبث هذه الأمة معناتها كتبت شهادة وفاتها بنفسها، اقترب الهلاك، انتهت، لم يعد. شوف القرآن، النبي صلى الله عليه وسلم يقولنا: لا تقوم الساعة على أناس يقولون الله الله. يا سلام. بمعنى أنه هذه الأمة إذا انتهت رسالة الإصلاح فيها ما عاد شيء يرجى من حياة، انتهت وماتت. ولا تقوم الساعة إلا على شرار الخلق. بالضبط. يبقى لاحظ القرآن الكريم وهيش بقولنا: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الظالمون. لاحظ الخطير عاد. كتير منا بتصور إنه علاقته بالشمس وبالقمر وبالرياح وبالأمطار ملناش علاقة. لا، وقلنا: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا. نعم. يبقى لما سيدنا نوح يقول لهم: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل. قوم سبأ إيش ربنا قال عنه؟ فأعرضوا فأرسلنا. هناك علاقة بين الصلاح وبين البيئة والمحيط. بالضبط. كل الشمس والقمر والنجوم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. أنت بتستغفر في الأرض والمطر بينزل من السماء. ما فيش حاجة أنت غريب عليها. يبقى هذه الأمة طالما ربنا سبحانه وتعالى يرى فيها الصدقة، يرى فيها صلة الرحم، يرى فيها البر، يرى فيها أمة متماسكة، بينزل بركاته على عباده سبحانه وتعالى. يبقى مطلوب من ونحن نستجلب فرج الله إنه ربنا سبحانه وتعالى يرى حبنا لبعضنا البعض، يرى تقاربنا لبعضنا البعض، يرى صلة هذه الأرحام. ولذلك شوف: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. لما ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيش؟ إن الله لما خلق السماوات قامت الرحم فقالت: يا رب هذا مقام العائذ بك من القطيعة. تعرف في رواية دكتور صالح في مسلم غريبة شوية، إيش هي؟ قال لك: فأخذت بحقوي الرحمن. إيش حقوي؟ الحقو اللي الزنار بنسميه، وهذه استعارة. فأخذت بحقوي الرحمن، قالت له: يعني بستغيث فيك يا رب، هذا الرحم الضعيفة. قال: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ إذن ثم قرأ صلى الله عليه وسلم: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن. إذن ثمرات وبركات ونفحات منهج الصلاح صلة ورحمة ومحبة وأخوة ونجاة لهذه الأمة. نعم. الأمة تحتاج اليوم إلى خروج من هذا المأزق أخي.
نعم. صالح، إذا لم تقم في الأرض أمة أحمد فكل ما يجري على الساح ضائع. فضيلة الدكتور، أنا لا يسعني في نهاية هذه الحلقة إلا أن أتقدم بالشكر الجزيل كرم. لفضيلتكم على ما تقدمتم به، حياك الله. كما وأشكركم مشاهدينا الكرام على طيب متابعتكم، على أمل اللقاء بكم في حلقة قادمة. دمتم بعز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.